يمه، منين هذا الحلو؟ هاي شبيك، ما تستحي؟ لا، بس هيج حبيتك من اول نظره. عمي، يا حب بهالحر والزلم. زين، شنو رايك نطلع موعد؟ شنو؟ نطلع موعد؟ يلا يلا يلا، مستعد انا. اخوي، بعد تبطل. يلا حجي، والقاط مال بوقي، بس لا يجيني ابوي. يلا يلا، طب وياي. وشنو طب وياك؟ رتب الموعد. يعني ما تطب وياي؟ كان شنو، انا وين اعرف احكي؟ يلا يلا، طب وياي. شنو قلت لك؟ انا ما اعرف احكي. يلا، لو تطب لو انهي العلاقة بعد كلش. يلا، الله وياك. اقول لك حب، اهلا وسهلا حبيبي، نورت المطعم، تفضل، بيش اخدمك؟ والله بس شوي، صاحبتي هنا يمكم. والله ما ادري على من تقصد، بس موجودة هاي البنيه. خرب عمي. هلا هلا حبيبي، شلونك؟ يما القلب، يلا يلا، مشينا خلينا ناكل. باع، انا راح اطلب من هاي البيتزا، واذا انت ما جايبه فلوس عادي، رجع لبيتكم، يلا. انا راح اطلب بانكيك، وعلى شلون تخبط. عمي، شو هالحكي هذا؟ مو تدرين بيه من السماوة. تعطيني ايدك بنيتي. تفضلوا حبايب، بيش اخدمكم؟ شنو اقدم لكم؟ والله يا خالة، انا عجبتني هاي البيتزا، بس تدرين بيه ما اخون المنتوج الوطني. عندكم باكر؟ عيني، اريد واحد شوكليت. صار. عمي، شنو هذا المطعم؟ تاخر الطلب. شنو هاي العيون الحلوة؟ بعد روحي، اقول لي السؤال، انت كم اخو عندك؟ والله عندي اثنين، واحد هسه راح نسجله بالروضه، والثاني تو داوم بالثالث ابتدائي. والله زين، ما يقتلوني لو كضوني. زين، انت يا مواليد؟ انا مواليد 2011، عمري 19 سنه. بس 2011 عمرهم 13 سنه. اي، مو كلهم. كل شيء ما يفتهم. وين الموعد هذا؟ لا لا يا معود، خوش جاي يسولف. خربوا لنا هسه هذول جابهم. اي والله، قل لك وين وصل؟ اقول لك بالله، اقرا لي شعر. خرب انه ما كاتب. يلا يلا، وصل الطلب. تفضل عيني، هاي الشوكليت. شرب بنيتي، الف عافية. بويا، هو هذا الحب الاصلي. يلا يلا بنيتي، سوي لي مجال. خرب، والله ما ادري. هاك هاك، هاي مال ابوي، بس كون ما يقتلني. عمي، هاي الزين، لو نال حب لو ماكو. عمي، يلا قومي، واذا طاح عليك شوكليت عمي، ولا تستحين ولا هاي. يلا طلع طلع، شنو متي؟ وانت مو مال موعد، امشي خلينا نطلع نتونس. الله ابو عين، شلون يخبلن وصغار. تعال تعال. عمي، ما يدز من ذني مو صاحبي. تابعونا على الانستا واليوتيوب، ال bio.